بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله ما شاء الله. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وأقمنا الصلاة وآتينا وأقمنا الصلاة وآتينا وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. سبحان الله ما شاء الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت. الله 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 بابا يا بابا. ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. سبحان الله ما شاء الله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله أكبر. الله الله. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الله
قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا. الله ما شاء الله سبحان الله. إن الله غفور شكور. الله قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. तड़प उठता है दिल